السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وصباحكم مبروك ويومكم ان شاء الله بحول الله يكون بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا معايا هاد المغرفه هذه فيها الزيت البلديه او الزيت الزيتون وفيها الثومه. هذه كتصلح للسعال، الكحه. هي صافي ملي كتبدا تقلب بحال هكا كنطفي عليها البوطه، كتوضعي واحد القليل من الزيت النباتيه، عفوا زيت الزيتون ولا زيت العود. كديري في هذا الاناء هكا، ولا فشي طبيسيل عندك اينوكس تيكون يصبر الحراره، تيهز الحراره. كديري واحد فص الثوم او ضرس ديال الثوم، كتقسميه على 2 ولا على 4 اللي يعجبك. كدير فيه قليل من زيت الزيتون وكتخليه بحال هكا غير شويه يتقلى، وكتطفي عليه البوطه. انا غير مع التصوير خليته شويه، ما تخلوش، غير كتحسوا به غير بدا بحال هكا يغلى صافي، غير هكا شويه كتحيدوا عليه من فوق النار. هذا رائع للاطفال والكبار والمسنين، رجال ونساء، كل شيء صالح الكحه او السعال. حتى كتبغي تدخل الفراش ديالك، حتى كتنعس كتسالي، كتاخذ منه واحد الملعقه حتى كيدفى، كتسناو حتى كيبدا. راه كتشوفوا عليه طفيت عليه النار حتى كيدفى مزيان صافي، وكتشرب وكدهن خارج الحلق ديالك، جهه العنق ديالك او الرقبه صافي، وما كتشربش الماء نهائيا، وكتنعس بالراحه ان شاء الله. صافي السعال ما كيبقاش، لا عند، خصوصا عند الاطفال والرضع، خصوصا عند الاطفال البيبي يلاه عاد زادوا، غتخليه من احسن. هذاك البيبي اللي عاد زاد ما ديرش له، ما تقليش ليه. طريقه اخرى غنوريها لكم، تاخدي قرعه ديال الزاج، ديري فيها واحد نص كاس ديال زيت الزيتون، وديري معاه الثومه بالقشور ديالها، وتسدي عليها واحد لمده 5 ايام في مكان مظلم. غيعود عندك الزيت ديال الثومه، ولكن ما يبقاش عندك مده شهر. غتزولي منه ديك الثومه وتسدي عليه. حاولي انك ديري القياس اللي يناسبك، ما تفوتوش نص كاس، حيت الا فات واحد المده ما يبقاش صالح للاكل. تقدري تدهني به الشعر ديالك، ما تيخليش الشعر كيمنعو من التساقط في البلاصه. هذه راه مجربه. نعاود معكم، هاد العمليه اللي درت دابا صالحه للكبار والصغار. شربي منه مني تكون صافي دخلتي الفراش ديالك قبل النوم، تشرب وتدهن المكان اللي كيحرقك، الصدر ديالك ولا العنق ديالك تحت الاذنين، تماك فين تيكون الحريق. وإلا خفتي من تعمر الفراش ديالك، ممكن تستعمل كلينيكس على الرقبه ديالك او شي مشوار. وما تشربش الماء، ممنوع شرب الماء من وراء العمليه، ممنوع شرب الماء من وراء العمليه صافي. والدخل، انا اكيده بان الكحه او السعال ما يبقاش، ولكن ما تشربش الماء. والبيبي اللي عاد زادوا عندهم 2-3 ايام وكيتخانقوا كيتزمتوا، ممكن الزيت الزيتون ديروا في قرعه الزاج، وتستعمل عليه واحد 4 الفصوص ديال الثوم بالقشره ديالها، وتسد عليه وتحطه في مكان مظلم لمده 5 ايام. يكون عندك زيت ثومه جاهز في البيت، كتزول له ديك الثومه ديالو صافي. حتى هي كتكون صالحه لهذيك الثومه، ما ترميهاش، بغيت تنصبي بها، بغيت طيبي بها اللي يعجبك. المهم داك الزيت كتبقاي تشربي راس المعلقه الصغير للبيبي اللي عاد زاد، وما تشربيش من وراه الماء. حاولي تا هو تيكون في الفراش ديالو. راه كنت فايت وريتكم الطريقه، واللي بقى لك ما ترميش، راه تا هو كيمنع تساقط الشعر. كدهني به البلاصه اللي كطيح لك الشعر، وفي واحد المده 2-3 ساعات كتغسليه، حيت الا بقى الشعر ميدم عاود كيطيح. هذه هي وصفه اليوم، سريعه ولكن فعلا سريعه في التحضير، وسريعه حتى فعاله للجسم حتى هي. كنتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذه الوصفه السريعه، وما تبخلوش عليا بالاشتراك. وكنتمنى ان شاء الله صباحكم يكون كله مبروك.